اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم انشاءاللہ عز و جل آیت الکرسی پڑھیں گے. چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ لام زبر ال، لام کھڑا زبر لا، اللہ ہا پیش ہو، اللہ لام مد الف زبر لا، حمزہ زیر ای، لام کھڑا زبر لا، الہ ہا زبر ہا، الہ حمزہ لام زیر ال، لام الف زبر لا، الا ہا پیش ہو، واو زبر و، ہوا اللہ لا الہ الا ہو. یہاں پہ وقف آ رہا ہے اس لیے ہم الا ہو واو کو ساکن کر دیں گے. الا ہو. حمزہ لام زبر ال، حا یا زبر حیا لام پیش یل، الحی قاف یا زبر قی یا واو پیش یو، قیو میم پیش مو، الحی القیوم. وقف آ رہا ہے اس لیے ہم میم کو ساکن کر دیں گے. الحی القیوم. لام الف زبر لا، تا حمزہ زبر تا، لا تا خا پیش خو، لا تأخو ذال پیش دو، لا تأخذو ہا الٹا پیش ہو، لا تأخذه سین زیر سی، نون زبر نہ، تا واو دو پیش تم و زبر و، سیناتم و، لام الف زبر لا، سیناتم ولا، نون واو زبر نو، میم دو پیش من، نوم نومن. یہاں پہ بھی قا آ رہا ہے ساکن وقف کا، اس لیے ہم میم کو ساکن کر دیں گے. پڑھیں گے لا تأخذه سینۃ ولا نوم. لا زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، لہو میم الف زبر ما، فا سین زیر فس سین زبر سا، فس سا میم کھڑا زبر ما، واو کھڑا زبر و، فس سماوات زیر تی، فس سماوات وما واو زبر و، میم الف زبر ما، وما فا لام زیر فل، حمزہ را زبر ار، ضاد زیر دی، فی الارض. یہاں پہ وقف کریں گے اس لیے ہم پڑھیں گے لہو ما فی السماوات وما فی الارض. میم
نون زبر من ذال لام زبر ذل لام زبر لا ذل ذال يا زر ذي من ذا الذي يا شين زبر يش فا زبر فا عين بيش عو من ذا الذي يشفع عين نون زير عين دال زبر دا عند ها مد الٹا پیش هو عنده همزة لام زير إل لام ألف زبر لا إلا با زير بي همزة ذال زير إذ بإذ نون زير ني بإذني ها کھڑا زير هي بإذني من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه यहाँ पे वक़फ़ आ रहा है इसलिए हम इल्ला बिइज़्निह पढ़ेंगे या आइन ज़बर या लाम ज़बर ला या अला मीम पेश मु या अलमु मीम अलिफ ज़बर मा या अलमु मा बा या ज़बर बै नून ज़बर ना मा बैन हमज़ा या ज़बर ऐ दाल या ज़ेर दी ها ميم زرهم أيديهم واو زبر و ميم ألف زبر ما وما خا لام زبر خل فا زبر فا خلف ها ميم بشهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم واو زبر و لام ألف زبر لا ولا يا بيش يو ولا يو حا يا زرحي يحي طا واو بيش طو يحيط نون زبرنا ولا يحيطون با زربي شين يا زبر شي بشي زا دو زر ميم إم ميم نون زر مين بشيء من عين لام زر عل ميم زر مي علمي ها مد کھڑا زر هي علمه همزة لام زر إل لام ألف زبر لا إلا با زر بي ميم ألف زبر ما إلا بما شين مد ألف زبر شاء إلا بما شاء همزة زبر إلا بما شاء يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واو زبر و سين زير سي وسي عين زبر ع وسيع كاف را بشكر سين يا زر سي يا بش يو كرسي ها سين بش هس سين زبر سا هس ميم کھڑا زبر ما هس ما واو کھڑا زبر وا هس ما وا تا زرتي السماوات واو لام زبر وال همزة را زبر أر والأر ضاد زبر دا والأرض ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض واو زبر و لام ألف زبر لا ولا يا زبر يا همزة واو بش او ولا يأو دال بش دو ولا يؤود ها الٹا بش هو ولا يؤوده حا فا زر حف ضا بش دو حفظ ها بش هو
حفظه ميم ألف زبر ما حفظهما ولا يؤوده حفظهما واو زبر و ها پیش هو وهو واو لام زبر ول زبر ع لام يا زر لجا لام پیش يل وهو العلي العين زبر ع ضا يا زر ضي ميم پیش مو وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم